أربعة ثلاثة جوج واحد. تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. جمعوا الحباب العائلة، كنقول لهم شكرا بزاف، مرحبا بكم، مرحبا بك اخويا الحكيم، مرحبا بك اختي سكينة، وطايرة مسكينة ما قصراتش، هي جابت لك كتب الله، إن شاء الله نعاودوا لك هادشي إن شاء الله شي فرح ديالك إن شاء الله. حيت ما كنصور إيمان. المهم اخوتي شكرا لكم، شكونوا معنا كاملين، ولكن إن شاء الله هاد الفيديو هذا راه ان شاء الله كنشارك معكم اي حاجه باش تدعيو معنا، وباش ان شاء الله ربي يفكني على خير وفي خير، الله يسهل على اي وحده كتمنى الدنيا الصالحه. انا عندي توليدات، الله يجعل ربي يرزق وليدات، الله يجعل ربي يفرحه. امين يا ربي. خوتي عندك صفر، انا فرطتي كرطتي زدك ما عرفتش. راه حطيت زيت في الصداق، حطيت في الصداق، انا باغا نطلب صداق غالي. ها كنضحكو صافي، هادشي اللي كاين، جعل ربي يفكها على خير وبخير، صورة مزورة ان شاء الله، حنيته بحال وليد ان شاء الله. هادشي اللي كاين. يا كلمة العتيق، شي كلمة بحق سامية، جملة دغيا، جملة كلمة الله يصلح ليا منها. عندي عارفة عمرة امي كتجي ما تجي عارفة عمرة عاتق انت شنو عاتق ما تيعرفش يعبر انت شنو كلمة فاهم انا ماشي رومانسي بالحاجة والله ما عنديش مع الرومانسية شي كلمة بحقها سامية انت يا الله يجعل ربي يجمع لكم الشمل وهاد الوليدات يكبروا في ان شاء الله الخدم ديالكم وفي سكينة ان شاء الله هادشي اللي كنتمنى لكم انا امين وفكاك على خير ساميه اول حاجه حق فراجلي تنقول الله يخليك ليا وصراحه واخا عصبي ولكن ظريف وولد الناس وما وقسما بالله تضريف وهذه شهاده لله ظريف ولد الناس وما يعش فيك الحاجه واخا عصبي لو كان هاد ولد الناس هذا انسان خايب ما غاديش نبقى معاه ولكن الرجوله منذ الطفولة راه ما عمرها تفارق معاه، ما عمرها تفارق معاه، انا عاتق ما تفارقش معاه، روح النهار غابرة شبعتنا بكا وشبعتنا حيت عزيز عليا، قالت لك عزيز عليا، كتعيط ساليك شفت فيه شفت فيهم انايا عاتق يعني كتشوف الواقع بعيني بصح كنبغي راجلي وكنبغي موقع عليه وكنبغي موقع عليه شغنقول لك الله يخليهم بعديات كما قلت لكم شي حوايج ما كيشوفهمش المتتبعين كنشوفهم انا في عاتق هادشي اللي كاين انا ما كنبانش ما كنغاب والتي هي الوالدة ديالي تاهي عمرني ما ننسى خيرها خرجت معايا في الولادة الأولى والثانية والوالد ديالي تنعطي واحد التحية لي كبيرة تا هو الله يخلي لي وخوتي وقفوا معايا أول حاجة بي كتعرف الحبيب في اللي كتعرف الناس اللي كيبغيوك كتعرف الناس اللي كيبغيوك ملي كتكوني حاملة كتكوني كتوحمي مريضة كيعذروك كتكوني نفيسة هنا كتعرفي الحبيب وكتعرفي الصداق صح وكنتمنى من الله ربي يخلي لي والديا وراجلي وخوتي والناس اللي كيبغيوني غنقول انا ما عمرني نتحلى على بناتي تموت شو صيحة صيحة هي صيحة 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 عندك اسمي اليوم غنعرفوا شنو عندنا ان شاء الله وانا قلبي كيزيد
اول مره غنديرو بيبي شاور. يلا واحد لا ماشي واحد سعود عشرة عشرة جوج عشرة سعود ثمانية نسقاكم على الزمان كبروا هاد الوليدات كبروا هاد الوليدات ان شاء الله الله يعطينا ان شاء الله بيتو الولد صافي بيتو الولد صافي جوج وكان اللي زرني غنعطي العين نتاعك وينها جبينا شوفوا اللي زرني غنعطي العين حتى لا هي دوك الوليدات ما يتفرقوش مع والديهم ان شاء الله الله يجعل ربي يعطيكم الله سكينه لا ديروا الوعد توعدوا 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 ديروا واحد ما تخلي عليها ما تخلي عليها وانا غيبدا هذا عاد الله ما تخلى عاد اللي فيه الغدر ياخذ فيه الحق هذا عاد الله ما تخلى عليه وغنبقى معاه في السراء والضراء وغادي نكون معاه مرة واقفة في جنبه راجل وهذا وعد مني هذا عاد الله راه لا خنت لا العهد راه غيخرج فيك لا خانت لا خانت فيك راه العهد حنا عرفنا والو ما عرفونا ما والو في شيء ما غيخرج فيها الا فيها هادشي اللي كاين سير على وعدك انا هكا حنا بدينا من والو وغادي ان شاء الله غادي نبقاو دقه بدقه وعلاش عيبك واه يا بيبي شاور يا بيبي باي باي كلمة هاي يا
وانا غنمشي معاك دابا عمود اخوتي عاد زد حمايضه يلاه والله الا شوف والله الا غادي يطلع ان شاء الله انا حاسس ان شاء الله يلاه بغيتكم متتبعين سامي وعاتق يلاه الا كنتو تبغاوهم بزاف بغيتني اكبر عدد بارطاج بغيت تشوف بغيت تطلع ان شاء الله يسهل عليك ما شربنا عصير ما خلينا حلوى حقا خسر قاتي بلاتي ناتي تراجعوا ما كتشوفوا اخوتي لا تنور كيقول كل شيء ولا كل شيء غنتوني حلوه ما غتشوفوش معايا عاتق هرب جاب عندي بنت ويرب قلت لها يا تهلاي هنا يا تهلاي عندك الله يخلي لي ولد ادم ماما كحازي حدا بالعكس مشى باش نجيو مشى وخلانا حنا العيالات بوحديتنا يا زيد الوليده واحد جوج ثلاثه داز عندي اليوم وهذا لانني عرفت شنو عندي بنيه الحمد لله وان شاء الله كنتمنى من الله يفكني على خير وبخير الله يرزق اي وحده محرومه من الدنيا الصالحه وانا فرحانه بزاف وقال ما غنعش هاد الليله بالفرحه واخا هادشي بسيط ولكن بالنسبه لي انا كبير يعني الحمد لله نشطنا ضحكنا لعبنا الحمد لله وشي كلمه الحمد لله حمدنا الله وشكرنا هذه البنيه حتى انا بغيت باغي بنيه شي صوره مكموله ضروري هذيك صوره مكموله صوره مكموله وكنتمنوا من الله تزاد برزقها ورا كنحماقوا عليكم وكنموتوا عليكم وبيس ليكم ورا كنحماقوا عليكم والله يخليها لي هذا الله يخليك ليا ونبغي نقول للمتتبعين واحد الهضره في الحق ديالهم الاحلى متتبعين اللي كيبغيو سامي وعاتق حنا كنبغيوكم وبلا بيكم حنا راه ما كاينينش وما كرناكمش معنا تحضروا في هذا الحفل البسيط
ولكن درنا فيديو. وبالنسبه للناس اللي كتبغينا راه غتفرح لينا وغتدعي ليا ان شاء الله بالفكاكه. نوح عليكم كنبغيكم ودائما غيكون الجديد ان شاء الله. السلام عليكم، تلقاو فيديو جديد ان شاء الله.